مش هفتحها عشان انت ايه بقى لما تخش الكلية بقى ايه تكتشف كده هي جواها ايه. بس انا هحاول ايه اطلع لك منها اي حاجة كده ومحدش يستغرب من الاسم ده، بس في كيمياء عضوية فيزيائية. ده انا ما نمتش لسه يا جدعان، بقالي نفسي انام يا عم زي انت ما بتنام. نفسي انام يوم في الاسبوع كامل، نفسي انام 8. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم يا رجالة، عاملين ايه؟ والنهاردة ان شاء الله هنتكلم عن كلية العلماء، واللي انا واحد منهم. بهزر، لسه ما وصلوش للمرحلة دي. طبعا لو انت داخل كلية العلوم فانت بتسأل نفسك دلوقتي يا ترى الكلية دي انا هطلع منها ايه؟ انا هتعلم ايه؟ ايه الوظائف اللي انا ممكن اشتغل فيها؟ ايه طبيعة الدراسة هناك؟ ايه الحاجات اللي ممكن احتاجها وانا داخل الكلية؟ ايه اللي انا محتاج اعرفه عن الكلية دي؟ وان شاء الله بإذن الله النهاردة انا هعرفك عن كل حاجة في كلية العلوم. وقبل ما نبدأ فانا صديقك ابراهيم، طالب في كلية العلوم جامعة الاسكندرية. وبس عشان ما اطولش عليكم يلا نشوف الانترو ونبدأ في الفيديو. أول حاجة خلونا نتكلم عن نظام الدراسة في الكلية. نظام الدراسة في الكلية هو نظام الساعات المعتمدة. في علوم جامعة الإسكندرية عندنا في سنة أولى إعدادي اللي هي إعدادي علوم، دي لازم تجيب فيها GPA معين عشان تخش القسم اللي أنت حاطه في دماغك. يعني إيه؟ لازم تشد حيلك كده من البداية شوية عشان تخش القسم اللي أنت عايزه. وكلية العلوم تنقسم إلى 3 شعب: شعبة العلوم الطبيعية، شعبة العلوم البيولوجية، شعبة العلوم الجيولوجية. طبعا العلوم الطبيعية دي اللي هم الناس اللي كانوا علم رياضة، والناس اللي هم العلوم البيولوجية فدولت الناس اللي هم كانوا علم علوم. أما شعبة الجيولوجيا فدي بيخشها العلم رياضة أو العلم علوم. وبالنسبة لتنسيق الكلية فهي في علم رياضة بتاخد من 80% 81%، بالنسبة لعلم علوم فهي بتاخد من 84 85%. وطبعا الكلام ده بيختلف على حسب السنة اللي انت فيها. وطبعا هنا انا بتكلم عن تنسيق كلية العلوم جامعة الاسكندرية. طبعا بره جامعة الاسكندرية ممكن تلاقي التنسيق اللي ممكن تلاقيها 75% 78 على حسب الجامعة بتاعتها. ونيجي للحاجة رقم 3 معانا وهي المواد الدراسية. انت هتدرس ايه في سنة اولى؟ في سنة أولى يا صديقي لو أنت علوم طبيعية فأنت هتدرس فيزياء 1 وفيزياء 2، ميكانيكا 1 ميكانيكا 2، وهتدرس رياضة بحتة 1 رياضة بحتة 2، كمان هتدرس برمجة بلغة الجافا. هتتعلم الأساسيات طبعا بتاعة البرمجة عشان لو دخلت قسم حاسب في المستقبل. كمان هتدرس الكيمياء العضوية والكيمياء الفيزيائية والكيمياء العامة. هتاخد عربي وإنجليزي، طبعا هتاخد عملي في الفيزياء وعملي في الكيمياء وعملي في البرمجة. أما بالنسبة للناس اللي هم العلوم البيولوجية فدولت هياخدوا نبات 1 ونبات 2، وهياخدوا حيوان 1 وحيوان 2، هي اسم المادة كده يعني مش بشرح حد. وفيزياء عامة ورياضة عامة، وطبعا نفس المواد الكيميائية اللي بياخدوها العلوم الطبيعية. نيجي بقى لأهم حاجة والناس بتسأل عنها دايما وهي الأقسام داخل الكلية. طبعا كلية العلوم مليانة أقسام بالذات للناس اللي هم العلوم البيولوجية. ومن أبرز الأقسام اللي عند شعبة العلوم الطبيعية فهو قسم الرياضيات، قسم الحاسب، قسم الإحصاء، قسم الكيمياء، قسم الفيزياء، قسم الفيزياء الطبية. طبعا في كلية العلوم عندنا في جامعة الإسكندرية، بصراحة ما أعرفش بقية الجامعات، أنت لما بتخش تتخصص في حاجة معينة فأنت عندك التخصص بيكون اسمه تخصص مشترك. فأنت مثلا لو دخلت قسم كيمياء فأنت بتاخد 70% مواد كيمياء و30% مواد فيزياء. طبعا تقدر تتخصص في حاجة بعينها وده بيبقى اسمه سبيشال، فأنت مثلا عايز تخش كيمياء سبيشال فلازم تجيب GPA أعلى من القسم اللي هو المشترك. بس انا من وجهة نظري الاقسام المشتركه احسن من الاقسام السبيشال، لان انت بيبقى عندك خبره اكتر مثلا في الفيزياء بجانب الكيمياء، فده بيساعدك في فرص العمل. طبعا من ضمن الحاجات اللي هتحتاجها في الكليه هي هذه النضاره الرائعه. ثانيه واحده بس البسها كده. هذا البلطو الرائع وهذه الحقيبه الرائعه، وانا مش هفتحها عشان انت ايه بقى لما تخش الكليه بقى ايه تكتشف كده هي جواها ايه. بس انا هحاول ايه اطلع لك منها اي حاجه كده دي اللي طلعت معايا. يعني طبعا مصممة بالمواد الكيميائية من آخر مرة استخدمتها، بس ماشي يعني تمام. أما بقى بالنسبة للناس اللي هم العلوم البيولوجية فدولت عندهم أقسام الميكروبيولوجي والكيمياء الحيوية والنانو تكنولوجي، قسم النبات وقسم الحيوان وقسم الحشرات. وطبعا عشان الفيديو ما يطولش عشان أنا عارف إن خلق سعادتك في مناخيرك، فأنا قلت لك أبرز الأقسام اللي بيبقى عليها إقبال في الكلية. وبالنسبة للناس الجيولوجيا فهم عندهم جيوفيزياء وجيولوجيا، طبعا بيبقى معاهم تخصص مشترك تاني. نيجي بقى لأبرز المواد في الأقسام. عندنا في قسم الرياضيات، طبعا انت هتاخد رياضة من هنا لغاية الصبح، فلو انت دخلته فربنا يكون في عونك. هتدرس فيه
ميكانيكا 1 ميكانيكا 2 ميكانيكا 3 هتاخد ميكانيكا الكم، هتاخد توبولوجي، هتاخد معادلات تفاضلية، وهتاخد هندسة تحليلية، وهتاخد جبر مجرد، وهتاخد خوارزميات، وهتاخد تعلم الآلة. نيجي بقى لقسم الحاسب الآلي. فهي أبرز المواد في قسم الحاسب الآلي وهي هندسة البرمجيات والذكاء الاصطناعي والأمن السيبراني، برمجة الشبكات والإنترنت وبرمجة متقدمة، وعمارة الحاسب وتنظيمه والدوائر المنطقية الرقمية، وهندسة وتصميم البرمجيات الوسيطة. وطبعا بجانب المواد الرياضية مثل الخوارزميات والتحليل الرياضي والمعادلات التفاضلية. بالنسبة لأبرز المواد داخل قسم الفيزياء، فأنت عندك فيزياء كهرومغناطيسية وفيزياء كهربية وميكانيكا الكم، مقدمة في الإلكترونيات وفيزياء البلورات. طبعا قبل ما انسى، انت لما بتخش قسم معين لو عايز تتخصص في حاجة معينة جواه لازم تجيب GPA عالي عشان تتخصص فيها. ومن ابرز المواد اللي جوه قسم فيزياء فهي فيزياء الالكترونيات، ودي مثلا لو انت كنت عايز تخش هندسه اتصالات فقسم فيزياء الكترونيات شبيه جدا، يعني مقارب بنسبه 80% لهندسه اتصالات، وبتشتغلوا في نفس المجال. ونستكمل مواد الفيزياء، فانت عندك فيزياء الكم وفيزياء نوويه 1 وفيزياء نوويه 2، وربنا يكون في عونك يا نووي. وطبعا في بقى فيزياء عمليه 1 وفيزياء عمليه 2 وفيزياء عمليه 3، وكل ما الرقم بيزيد فاستحمل انت بقى يا معلم. وبالنسبة لأبرز المواد في قسم الكيمياء، فأنت عندك كيمياء تحليلية، كيمياء عضوية 1 وكيمياء عضوية 2 وكيمياء عضوية 3، يعني محدش يستغرب من الاسم ده، بس في كيمياء عضوية فيزيائية. وطبعا بتاخد ديناميكا حرارية وتحليل ومعالجة المياه والكيمياء العلاجية والسموم ومركبات عضوية فلزية وكيمياء التآكل. ودي كانت أبرز المواد في قسم الكيمياء. وكده بقى أنا جبت لك معظم المواد الدراسية داخل الأقسام. وطبعا بالنسبة لبقية الأقسام أنا مش هقدر أتكلم عن كل الأقسام لأن ما شاء الله يعني الكلية مليانة أقسام، وأنت بقى خش واكتشف بنفسك يا معلم. وما تقلقش، يعني الأقسام كلها جامدة، وأنت إن شاء الله يعني لما تطلع تتخرج مثلا من قسم زي الحاسب الآلي فأنت هتشتغل مهندس برمجيات عادي جدا. طبعا لازم تطور من نفسك. قسم الكيمياء هتشتغل في أي صناعة موجودة في العالم لأن أي حاجة في العالم فيها كيمياء. قسم الفيزياء برضو هتشتغل في البحوث وممكن تشتغل في الفلك وعلى حسب تخصصك طبعا في الفيزياء. وطبعا في الإلكترونيكس والكلام ده زي ما قلنا. والأقسام الخاصة بالعلوم البيولوجية أعتذر إن أنا ما ذكرتهاش كلها لان هي بصراحه كتير، بس برضو نفس الكلام انت هتشتغل في حاجات كتير جدا، معامل تحاليل، مصانع، شركات ادويه، يعني كل حاجه ممكن تتخيلها انت ممكن تشتغل فيها. وهي نصيحه للناس اللي في العلوم الطبيعيه، انا من وجهه نظري افضل قسم ممكن تخشه هو قسم الرياضيات وعلوم الحاسب. لان الرياضه هي طبعا القسم ده يعني لو انت دخلته ربنا في عونك، انا ذات نفسي ما دخلتوش بس يعني دي نصيحه لو انت قوي في الرياضيات خش قسم الرياضيات وخد لك كورس في هندسة الذكاء الاصطناعي، لأن هندسة الذكاء الاصطناعي كلها معتمدة على الرياضة. فأنت لو دخلت قسم الرياضيات كده وبقيت ما شاء الله عليك فيه واتعلمت هندسة ذكاء اصطناعي ساعتها أنت هتبقى بتطير وهيبقى في إيدك المستقبل. وبس كده. لو حابين نتكلم عن حاجة معينة في الكلية أو أقسام معينة أو أعمل جزء تاني من الفيديو أتكلم عن بقية الأقسام اللي ما اتكلمتش عنها اكتبوا لي في التعليقات. وبس كده، سلام.